اللهم صل على محمد وآل محمد. متابعينا الأعزاء، مثل ما قاعد تشوفون، اليوم عندنا دونمين ونص وبين هياكل اثنين درجة أولى، فد شي مرتب. هاي الواجهية، عندنا هنا نهر يحد الأرض هنا، هي كلها تطل على شارع تبليط وتصير ركن. هسه نشوفكم الشارع الثاني. هذا الشارع يؤدي تقريبا 600 متر عن طريق طويريج شطلة، طريق شطلة الرئيسي، قنطرة شطلة. هذا عندنا هنا نهر، هنا عندنا هذا شارع هم بالصفحة يصير ركن على شارع التبليط الرئيسي. هذا يوديك إلى طريق النجف. الأعمدة مال الكهرباء مثل ما قاعد تشوفون مخدومة، دار مدوارة كلها سكن وكلها مبنية. المنطقة أرض زراعية، هذه المدفونة كلها قردة زراعي، يعني بس تجي وتزرع مباشرة. هذا الشارع تبليط وهذا الشارع الجانبي الركن. هياكل درجة أولى، منطقة مخدومة، منطقة مرتبة هادئة. وهسه راح نشوفكم الدواخل مال الهياكل. عندنا هذا نفس النموذج، نفس التصميم، نفس الترتيب. عندنا هنا مطبخ، والمطبخ وراه مطبخ، وراه كليدور تصميمه وموزع على البيت وعلى الصحيات، concrete مسلح، ارتفاع 3 مترات، وهي اصلا مدفونة وعالية. هسه عندنا هنا هذا موزع صاير، عندنا هذا هنا يدخلك على الحمام والمجمع الصحيات صاير مشترك. فد شي شغل درجة أولى، كله طابوق طابوق، concrete مسلح. عندنا هاي الصالة، هاي صالة معزولة عن الاستقبال، هاي الصالة وحدها. هنا يصير عندك باب slide تقدر تعزلها عن الصالة الأمامية مثل ما قاعد تشوفون. هنا عندنا غرفتين، وهذا هنا الدرج الفار، كل غرفة 4 في 5 وشباكها على بعد عندك مجال بالنص دونم بخلف البيوت اثنينهن، عندك مجال بالنص دونم مثل ما قاعد تشوفون. عندنا ذني غرفتين. هسه هذا هاي الروفة صايرة، عندك مجال نزار تقريبا بال 12 13 متر وخلف البيت، يعني خلف الهياكل. ذني هو مصعدين متختين للبيت ونواصل يعني الشغل مثل ما قاعد تشوفون. هسه نشوفكم هم السطح. هو نظام خريطة وحدة صاير الهياكل اثنينهن، وبها نظام واجهية، حتى مسوي الستارة كلها كاملة. هاي نظام واجهية موحدة هي واللي بصفها، يعني فد شي شغل مرتب. يعني هسه هم راح نعرض لكم بالاخير صورة الواجهية كاملة. هذا عندنا هنا الاستقبال معزول وحده، خمسة وتقريبا 5 في 8 نزال الاستقبال. هاي عندنا للعلم نقدر نقسم كل هيكل وننطي دونم وربع تقريبا، ينقسم بالنص، كل هيكل ينطي دونم وربع. هسه هذا الشارع التبليط مثل ما صورنا لكم اياه، وهذا الشارع الركن اللي شوفناكم اياه بالبداية. هاي القاع هي ركن، عندك شوف الكهرباء والمولدة بباب مباشرة بالباب. هذا الشارع المدخل اللي داخل على هذا، هنا عندك مدخل شطلة. هذا الشارع نفسه 600 متر عن هذا الشارع توصل للهياكل. هذا طريق طويريج بداية الحولي، هاي قنطرة الشطلة. منطقة مرتبة وهادئة، فد شي كلش مرتبة يعني.